ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ صباح الخير صباح الخير، في ايه؟ في ايه؟ بصلح الباب. باب ايه اللي بتصلحه دلوقتي؟ ما هو بتاع طالع من مكانها فقلت اعمل. حبكت يعني؟ يوم الجمعه بقى قاعدين فاضيين. قاعدين فاضيين؟ طب ما انا نايمه. ده جوه ده هنا. طب ما الصوت ده داخل لي لحد جوه. بصي طلعت خالص. دي بقى لها 3 شهور بايظه، يعني جاي تصلحها دلوقتي؟ ماشي، هو انا هعملها دلوقتي. اشمعنى دلوقتي؟ حبكت يعني؟ حد بيصحى دلوقتي بيصلح الحاجه؟ ايوه، ما هو يوم الجمعه ده. ايه اللي يوم الجمعه ده؟ يوم الجمعة. يوم الجمعه ده المفروض نصحى براحتنا، نقوم براحتنا، ما نستعجلش، ما نصدعش بعض. ولسه راح اشوف دلوقتي بالحنفيه اللي كانت بتخر دي. بجد والله حبكت بقى دلوقتي، حبكت تصلح كل ايوه الشقة. روح يا بنت اشوف انا مصدعه، انا عايزه انام. بعدين ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه اللي انت بتعمل بيه ده؟ انا مش عارف ادق بايه. هو حد بيدق باللي انت انا ماسكها مش دي؟ لاقي شاكوش بقى فقلت اتعامل. بالله عليك دي هتعمل لك حاجه؟ افرض باظت دلوقتي. بتدق، انا خشب بتدق. ايه اللي بتدق؟ ممكن تسيبه دلوقتي طيب؟ بعد اذنك نصحى كده ونفطر ونقول يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، بعد كده ابدا اصلح في اللي انت عايزه. ماشي. خير في حاجه؟ انا بمارس دوري كراجل يوم الجمعه قاعد في البيت. لازم تمارسه دلوقتي؟ اه. ما ينفعش بعد ما نفطر كده ونقعد ونرتاح ونعمل؟ ما احنا هنفطر، ما احنا قبل ما نفطر. انا مصدقه. بعد اذنك بس سيب، بس بعد اذنك ماشي، هات بس بعد اذنك كده، انا هخليك تصلح كل حاجه، بس يلا قوم يلا هات لنا فطار يلا. خلاص. بتعمل ايه؟ بظبط السلك. السلك ايه اللي بتظبطه؟ بتاع البتاع دي. بتاعت بس انا مش بشتكي منها والله، والله مش بالله عليك سيبها، والله العظيم هي كويسه، ما فيهاش حاجه دي. اهي دي ما فيهاش حاجه، بعد اذنك دي ما فيهاش حاجه. كتر خيرك ايه تاني بجد. ممكن يتصلح؟ ما فيش اي حاجه، كله زي الفل. ازاي يعني؟ ايه اللي ازاي؟ اذنك انزل هات فطار لو سمحت، لو سمحت. ايه ده رايح هو ايه فين؟ ده؟ ايه هي دي تلات حتت ليه كده؟ هي ايه اللي تلات حتت؟ دي مكنسه يا ابني، هي كده انا بركبها لما باجي استعملها. بجد؟ اه والله بتتركب عادي، دي مش بايظه، دي كده والله. بس خلاص سبحان الله. انت عايز تبوظ اي حاجه؟ ايه تاني ممكن يتصلح؟ مفيش بقى، انت كده هتكسرها. بايظ. لا سليمه والله. والله بايظ. والله مين اللي قالك؟ بتحلف بالله. انا اصلا مش بستعملها. التاني صح؟ ايه؟ التاني هو اللي بايظ. التاني هو اللي بايظ. رينج لايت التاني هو اللي بايظ. بالظبط. هنصلحه. مش دلوقتي، انا مش بستعمله والله، ما بستعمله. بعد اذنك عايزه افطر بس لو سمحت. هو فين الغدا؟ غدا ايه؟ بتاع يوم الجمعه. لسه بنطلع الحاجه بس تفك وهعملها. يعني انا مش شايف حلل، مش شايف رز، مش شايف طبيخ، ماشي هيتعمل. مش شامم ريحه، مش شايف بطاطس. المفروض الناس بتفطر الصبح، بتفطر مش بتاكل لحمه وفراخ الصبح ورز وبطاطس. ما هو ده بيتجهز له. بيتجهز ماشي، لسه بدري. انا كنت هقوم الاقي من يوم الجمعه دوت خربت الدنيا من الصبح. ما شاء الله الله اكبر. تحب نروح لها؟ لا عايزين في البيت. طيب اعمل. لسه بدري، لسه الساعه 10 الصبح، انا اقوم اطبخ من الساعه 10 الصبح ليه؟ طلعت وعليا الحاجه؟ ذنب. ايه؟ طلعت الحاجه تفك لها تاكلك. انت عايز تاكل ايه؟ اللي انت عايزه اعمله لك. عايز اكل؟ لا خلاص انا طلعت، انت عايز تعالى. انا خدت الشنطه ورايح فين بعد اذنك؟ رايح مع اصحابي. ايه ده ايه ده؟ امال يوم الجمعه ومصحيني من هم النجمه؟ رايحين يلعبوا كوره، روح اقعد معاهم. ايه ده؟ انا مالي، انا عايزه افطر. هم رايحين يلعبوا كوره، روح اقعد معاهم. يعني ايه يعني؟ اجيب لك فطار. امال دب في نافوخي دي كانت ايه؟ لا انا كنت بصلح الباب، ما صحتكيش. بجد والله. والله يعني انت شايف كده؟ شايف انك تنزل تقعد مع اصحابك وتسيبني لوحدي؟ هجيلك بعد الصلاه. لا كتر خيرك، يلا مع هجيلك السلامه. بعد الصلاه. بس تروح العب مع اصحابك، ومش هعمل غدا النهارده. سلام عليكم. يلا مع السلامه.